الاكل. هاي صمونة مدري خبزاية، مي وعصير، نفس اللي من النجف طهران، وفواشيق وكلينس. وهاي الطيارة اللي تحجز بيها، وسنيكرز تقريبا، وبس هذا. راح انتظرونا على المرات الجاية، على السفرات الجاية من نوصل ان شاء الله. مع السلامة. طبعا حبيت اقول لكم احنا بقوم نزلنا بتنا ليلة واحدة بهذا الفندق، اخذ screenshot ورحلة كلش قريب عن الصحن. هذا عنوانه، خوش فندق ورخيص كلش، يعني هو نظيف همينه هاي، يعني تقريبا 3 نجوم القايمة اني. روحوله وادعوله، اللي مجربه خليه يكتب التعليقات.